الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ولنا محمدا عبد رسوله الذي هدانا إلى دار السلام الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد صلى الله عليه وعلى اله واصحابه الذين قاموا باقامه الاحكام وبذلوا انفسهم واموالهم في سبيل الله حيا لهم من كرام وسلم تسليما كثيرا الله اكبر الله اكبر لا اله الا الله والله اكبر الله اكبر ولله الحمد أما بعد فاعلموا أن يومكم هذا يوم عيد شرع لكم فيه ما أعمال أخر قد سبقت في خطبة قبل هذا العشر ذبح الأذهية بالإخلاص والصدق النية وبين نبيه وصفيه صلى الله عليه وسلم أجوبها وفضائلها ودون علماء أمته من سننه في كتب الفقه مسائلها الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد فقد قال عليه الصلاة والسلام ما عمل ابن آدم من عمل يوم النحر أحب إلى الله من إهلاق الدم وإنه ليأتي يوم القيامة بقرونها وأشعارها وإن الدم ليقوم من الله بمكان قبل أن يقابل الأرض فطيبوا بها نفسا الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر لله الحمد وقال أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم يا رسول الله ما هذه الْأَذَاهِ يقال سنة أبيكم إبراهيم عليه الصلاة والسلام قالوا فما لنا فيها يا رسول الله قال بكل شارة حسنة قالوا السوق يا رسول الله قال بكل شارة من الصوفي حسنة الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله, ولله الحمد وقال عليه الصلاة والسلام من وجد ساعة لأن يضحي فلم يضحي فلا يحضر مصلانا الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله, ولله الحمد وقال ابن عمر الأضاحي يوما بعد يوم الأضحى وعن علي مثله وهذا بعض من الفضائل وتعلموا من العلماء المسائل أعوذ بالله من الشيطان الرجيم لن ينال الله لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم كذلك سخرها لكم لتكبروا الله على ما هداكم وبشر المحسنين